والشيخ أبي محمد عبد الواحد الدهلوي، وحصلت لهم القراءة والإجازة عن الشيخ خير الهمامين الحافظ عبد الستار الملتاني والشيخ عبد الجليل البلوشي، وحصلت لهم القراءة والإجازة عن مسند الوقت الحافظ المجدد محمد عبد الوهاب الملتاني نسير الدهلي، وهو يروي قراءة وإجازة عن محدث الكبير مرجع الخلائق شيخ الكل في الكل السيد محمد النذير حسين المحدث الدهلوي، عن الشيخ محمد إسحاق الدهلوي، عن الشيخ السيد عبد العزيز المحدث الدهلوي، عن الشيخ السيد أحمد بن عبد الرحيم المعروف بولي الله الدهلوي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم القردي عن والده الشيخ إبراهيم بن حسن القردي عن الشيخ أحمد بن محمد الكشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشنابي عن الشمس الدين محمد بن أحمد الرملي قال أخبرنا الزين زكريا بن محمد الأنصاري عن الحافظ بن حجر الأسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي قال أخبرنا أبو عباس أحمد بن أبي طالب الحجار عن السراج بن المبارك الزبيدي سماعا منه عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى السجزي الهروي سماعا منه عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد المظفر الداودي سماعا منه عن أبي محمد عبد الله بن أحمد بن حمويه الحموي السرخسي أبي عبد الله عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن مؤلفه الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله الباري سماعا منه. باب قول الله تعالى ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاصد فهو الجائر. قال أمير المؤمنين في الحديث حدثنا أحمد بن إشكابة قال حدثنا محمد بن فضيل عن أمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.